السنه دي في ميني داعش، ده برنامج المفروض بسيط جدا، برنامج مقالب صغير. يا رب يكون عاجب الناس. يعني الحمد لله ردود الفعل الحمد لله ايجابيه، بعيدا عن الناس اللي شايفه ان هو دعوه للعنف والتحريض على الارهاب والكلام ده كلام فارغ، لان احنا في الاخر بنلعب والناس في الاخر بتتبسط، والاهم ان الناس تتبسط يعني. بس يا رب البرنامج يبقى كويس. يعني صاحب الفكره هي الشركه المنتجه بالتعاون مع القناه، يعني انا ماليش دخل خالص، انا مجرد مؤدي للموضوع يعني. لا اصل يعني بالعكس، ده احنا بنكسر، انت بالاسم ده انت بتكسر التابو اللي بيخوف الناس. يعني انت لو في حاجه بتخوف الناس اسمها اكس، فانت بتقول لهم لا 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 دي حاجه ما تخوفش، على فكره دي حاجه هبله. يعني انا احسن تعليقات بقراها اللي هو المصريين هم اللي عملوا من داعش برنامج كوميدي، والمصريين هم اللي عملوا صليل الصوارم مهرجان شعبي. فاللي هو احنا ما بيفرقش معانا حاجه، احنا ما بيهمناش. فحتى احنا في الاول في البرنامج خالص بنقول ان احنا ما فيش اي كيان ارهابي يقدر يرهبنا او كذا، وبالعكس ان انت بتواجه العدو بتاعك، ان انت بتكسره وبتتريق عليه، فدي حاجه شايفها كويس. دلوقتي ما فيش حاجه جديده قوي، انا بس مستني عرض الفيلم اسمه الباب يفوت امل، نزل ان شاء الله بعد العيد مباشره، مش في العيد، نزل بعد العيد. بس غير كده بقى كلها مشاريع كده مؤجله يعني ان شاء الله.